أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آية بينات ومن بدل نعمة الله بعد ذلك فإن الله شديد العقاب. زين للذين كفروا الحياة الدنيا ويسخرون من الذين والذين اتقوا والله يرزق من يشاء بغير حساب. واحدة فبعث نبيا وأنزل معه الكتاب بالحق يحكم فيه فاختلفوا فيه وما اختلف فيه إلا الذين أوتوه من بعد ما جاءتهم البينات بغيا بينهم فهدى الله الذين آمنوا لما اختلفوا فيه من الحق بإذنه والله يهدي من يشاء إلى صراط حسب الجنة ولما يأتيك مثل الذين خلوا قبلكم مسهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى تقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله إن نصر الله قريب. يسألونك ماذا ينفقون قل ما أنفقتم من خير فللوالدين الأقربين واليتامى والمساكين وابن السبيل وما تفعلوا من خير فإن الله به عليم. كتب عليكم القتال وهو كره لكم وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم والله يعلم وأنتم لا تعلمون.